أهلا الأصدقاء، صباح النور عليكم ومرحبا بكم في حصة جديدة من سلسلة دروس البي اينز. تعطلت عليكم بزاف. نتمنى أنكم تكونوا بخير وعلى خير. دونك سبب التعطال هو أنني كيف ما كتشوفوا بديت مع الناس ديال الأ اينز، لأن حتى هما كيخصهم يعني اللي بدا معاهم ما يبقاوش واقفين. فكنظن أنه وصلنا لواحد النيفو يعني اللي كنظن انكم قادرين تكملوا، يعني جمعتوا بزاف ديال الفوتشات وقادرين انكم تكملوا بوحدكم. بطبيعه الحال غيكون شحال من واحد اللي كمل هكا، مي غادي نبقى كندير فيديوهات يقدر ينقص شويه الريتم بسبب الاينز، ولكن غادي نحاول ندير الماكسيموم اللي قدرت عليه في اوقات الفراغ. دونك خليناها في الحصه السابقة كنا وصلنا في هاد التكست هذا. غيجي من بعد خصنا نشرح بعدا هاد التكست هذا اي حاجة ما واضحاش في الفوتشات، ومن بعد غادي غيخصنا دونك هذا التصحاح اعتبروه ديال شحال هادي ديال 2016 2015. دونك اعتبروه خاطئ كيف ما العادة، وغادي خصنا نديرو التكست كامل في الباسيف، في الباسيف في البريزنس او لا باسيف بريزنس. ومن بعد غنشرحوا الجراماتيك اللي تابعوا اللي هو باسيف بريتيريتوم، هاد المره باسيف بريتيريتوم. دونك نشوفوا لا ريغل، نشوفوا هاد الجراماتيك ريغل. شنو كيفاش كندير واحد الجمله ولا كنردها من الاكتيف بريتيريتوم الباسيف بريتيريتوم. و غادي ديروا من طبيعة الحال عاوتاني التمارين، خلي لكم دائما تمارين. فوالا نبداو في التكست. Zuerst füllen wir Wasser in einen Topf und geben einen Teelöffel Salz dazu. اوكي، دونك اول حاجه zuerst شنو كنديروا؟ كنعمروا الماء in einen Topf. علاش in einen der Topf؟ دونك لارتيكل ديال Topf هو der Topf. كنقولوا in einen Topf لحقاش es geht um eine Bewegung، كاينه واحد لاكسيون، es geht um eine Aktion. دونك مادام كنفرغ دونك راه غنستعمل الاكوزاتيف. داكشي علاش قال in einen Topf، والارتيكل ديال Topf هو der Topf. اوكي، und geben einen نفس القضيه Teelöffel der Löffel، والاسم المركب من جوج ديال الكلمات لارتيكل ديال هذا الاسم هذا كيكون هو ديال الاسم الثاني der Löffel. دونك der Teelöffel. اوكي، einen Teelöffel Salz. دونك Salz هو الملحة، dazu دائما. دونك ich gebe Salz zu بمعنى كنزيد كنضيف Salz. اوكي. Den Topf stellen wir auf den Herd. Den Topf stellen wir auf den Herd. الهيرد الخوت، دونك هذاك التوب غنحطوه على الهيرد يعني باش es wird gekocht يعني غادي يطيب. عفوا. دونك هيرد هو البوطه بحال ديال الضو، ما عرفتش كيفاش غادي نقول لكم، واش خاصني واخا ندير واحد القضيه. هذا هو الهيرد، البوطه. اوكي، اوكي. لان كاين حتى الباك اوفن. الباك اوفن هو الفران اللي ماشي الميكروفيل هو الميكروويف. دونك كاين الباك اوفن هو الفران اللي كتخشي فيه كيطيب، يقدر حتى هو يكون ديال الضو ولا ديال اي حاجه. المهم باش تفرقوا بين هيرد وباك اوفن وميكروفيل. اوكي، ميكروفيل. اوكي. wenn das Salzwasser kocht، ملي كيبدا كيغلي داك الزالتواسser داك الماء اللي فيه الملح، geben wir die Nudeln für ungefähr 10 Minuten dazu. دونك كنزيدو كنضيفو الملحة في ungefähr تقريبا شي 10 ديال الدقائق. nun schneiden wir die eingelegten Tomaten. كنقطعو هادوك الانجليكتن توماتن، وانا شرحتهم باللي كيكونوا ناشفين وكيكونوا طروفه ديال الطوماط ناشفين في دي بواط ولا في دوزن.
Okay. Wir mischen die gekochten Nudeln und die Tomaten Stückchen. مزيان غناخدو ورقة وستيلو غادي نشرح هاد القضية دي. ميشن هي كنخلط. ميشن هي يخلط، فاش كتشد واحد الحاجة وتبدا كتخلط. شتوكشن نكتبوها بغروس شرايبونغ البوخشطاب الاول. شتوكشن هذا كيتسمى التصغير، واحد الطريف مثلا واحد الجزء جزيء واش نكون كتبتها صحيحه. المهم جزيء. تقدر تلقى مثلا شطاين التصغير ديالو شطاينشن. فيما تشوفوا هاد عفوا هنا ان شطاينشن دونك نعاود نكتبها هنايا باش تبان واضحه لان راه كاين اللي كيدعي على هاد الكلاينيشكايتن كيقول لك راك كتغلط وكتغلط الناس. هما راه الاصدقاء راه لاحظوا شنو اللي درت تماكين وشكون اللي ما. الله اش غنقول لك، سبحان اللي ما يسهاو اللي ما ينسى واللي ما يغلط، ولكن الله يهدي الناس. كتخلي كلشي اللي كتعطي المجهودات وكتشوف غير داك تشاش دوك الحيتيات صغار كلاينيشكايتن اللي ما عندهم حتى معنى. شطاينشن دونك فيما نشوف هاد شن ديال التصغير كتصغر واحد الحاجه كتكون صغيره. تقدر تلقى كاس صغير تقول لي جليسشن كنظن جليسشن. نقدر نقلب عليها عاوتاني في جوجل. مزيان. انا كندير هاد لا ميثود هادي ديال حتى باش كنتاكد باش نتوما كتفهموا كيفاش الواحد مع الوقت وهو كيتعلم الدويتش كتعرفوه كيفاش حتى هو لا ميثود فاش شي حاجه كتصعب عليه كيفاش كيقلب. دونك كنمشي ديريكت جليسشن وفعلا صحيحه جليسشن. حنت داس جلاس بعدا هذا الكاس داس جلاس والتصغير ديالو جليسشن كتولي اوملاوت اللي كتنطق اشنو كيف ما سبق ليا شرحت مع الناس ديال الايز كتولي بحال ديال لونجلي جليسشن. اوكي دونك ها نتوما هاد البلان هذا ضبطوه ديال التصغير. دونك راه كنتعطل كنشرح بزاف كيبان لك راه درت لك غير واحد التايل صغير، ولكن راه كيف ما قلت لكم كيهمني الجوده ديال التعليم اولا ديال شنو اللي انا ماشي استاذ. دونك ها صحايبك كيراجع معاك فهمتوني الاصدقاء. دونك كنراجع معاك. كاين الناس اللي ما قادراش تخلص الكور دونك اما احسن انها ما تمشيش تقرا كاع الالمانيه اولا تقرا الالمانيه مع شي واحد يوريها وباش ما نجحات راه بخير راه رباح عندها فهمتي. دونك كيهمني الجوده وماشي لا كونتيتي الكاليتي ديال داكشي اللي كتعلم وانه يلصق لك في دماغك. wir schneiden den Knoblauch دونك باين لارتيكل ديال Knoblauch اللي هي الثومه هو der Knoblauch. wir schneiden den Knoblauch كنقطعوا الثومه. اوكي wir mischen das Öl sieht aus dem Tomatenglas. اوكي دونك هذاك الأول مع wir mischen das Öl aus dem Tomatenglas mit Essig und Knoblauch. دونك من هذاك الزيت اللي كاين في الطوماطن غلاس كنشدوه وكنخلطوه مع الاسيك. الاسيك هو الخل شرحته حتى في الحصه السابقه. und Knoblauch اللي هي الثومه. wir würzen ها واحد الفيرب اخر würzen هي كنضيف الاقامه. قلت لك الاقامه حتى واش كنقول الاقامه كيف ما كنقولوا التوابل würzen wir würzen و würze هما اولا دي Gewürze عفوا دي Gewürze اللي هما التوابل وغنزيدو نتاكدوا منها مره اخرى. دونك würzen هي كنلوح التوابل و Gewürze هما التوابل وغنزيدو نتاكدوا معها كيف ما نفس الميثود كنمشي جوجل كنكتبها وكيخرج ليا الديفينيسيون ديالها وحتى الكتبه ديالها. دونك
دونك جيفرت ماشي جيفرت، جيفرت واللي هو غنكتب ديفينيسيون، شتي جيفرت وعطانا غير واحد من التوابل، وخاصنا نشوفوا البلوغال الصراحه ديالهم. دونك هما التوابل، دونك تابل واحد داس جيفرت، داس جيفرت، وإلا درت جيفرت بلوغال ما غيعطينيش. دونك جيفرت كتنطق كتقال حتى غير جيفرت، كتقال كنظن حتى على البلوغال. زونس تقدر تشوف في ديودن، ديودن هذا بحال قلتي الاربن ديكشنري اللي كيقدر تلقى فيه اي حاجه لونغاج كورون اي لعبه، دير ديودن جيفرت. دونك حتى هو حاط لك داس جيفرت ان اكسبتيو الكوكيز في ما مشيتي تلقاهم. anyway واش غيعطيونا بلوغال ولا لا الاصدقاء؟ شي ein scharfes mildes Gewürz، شافس راه هو الحار، دونك كيكونوا توابل حاره. دونك كيف ما كتشوفوا بلوغال دي Gewürze، دونك صحيحه. دونك das Gewürz والبلوغال دي Gewürze. دونك هانتوما عرفتوا شنو كتعني Gewürze والارتيكل ديالها في الزنجولا وفي البلوغال. دونك هذه هي لا ميثود اللي كندير، بقاو كديروها دائما الاصدقاء. فوالا دونك غادي نكملو. wir würzen die Salatsauce. Salatsauce هي ديك لاصوص ديال السلطه، ديال هذيك السلطه اللي قادينا ميت سكر. كنشدو زالاتزوس مع السكر، زالت، Pfeffer البزار، und getrocknetem بازيليكوم. بازيليكوم راه كنت قلت لكم باللي هو واحد النبات، وهما كيستعملوه بحال الشكل ملي كنستعملو حنا المعدنوس او لا الربيع او لا شي حاجه قزبور. هما عندهم بازيليكوم كيستعملوه بزاف في الماكله. دونك und getrocknetem لحقاش في الاول شنو قلنا wir würzen die Salat mit. وهنايا داكشي علاش هتشوفوا نورمالمون getrocknet تاع بازيليكوم على حساب الارتيكل ديالو. دونك يا اما عنده داس ولا عنده داغ، قلبوا عليه حتى هو بنفس الطريقه اللي وريتكم. او داكشي علاش كتشوف الداتيف لحقاش البريبوزيسيون اللي كاينه تما كاين هي ميت. هادو متقالوا بلا ارتيكل ديالهم، دونك ما كتشوف حتى شي ديكليناسيون تما كاين. ولكن هنا ام في هاد لادجيكتيف يعني كيفاش مداير داك البازيليكوم تا هو يا getrocknet بمعنى ناشف جاف. فوالا anschließend من بعد شرحت لكم هذا anschließend geben wir die Soße über die Nudeln. دونك كنشدو كنخويو هذاك الصوص über die Nudeln، كنشدوها كنخويوها اوكي فوق منها. dann waschen wir den Rucola، كنشدو الغوكولا كنغسلوها. والغوكولا نديرو تصويره في جوجل حتى هي باش توضح القضيه. غوكولا اما صحوها لنا كتبتها غلطه. غوكولا بالله شتو الغوكولا؟ هذه هي الغوكولا حتى هي كتغسل. wir waschen wir من بعد dann waschen wir den Rucola und geben ihn zum Salat dazu. Am Ende essen wir den leckeren Salat. l'artikel ديال Salat هو der. داكشي علاش كتشوف الاكوزاتيف تما كاين den leckeren، حتى l'adjectif كتاخد الانديكلاناسيون في الاكوزاتيف. دونك den leckeren Salat. اوكي دونك شنو اللي غادي نديروها الاصدقاء؟ وهذا غيبقى اكزيرسيس ديالكم. مازال خاصني نشرح لكم حتى الجراماتيك. دونك الفيديو غادي يكون طويل اليوم ديال بصح لحقاش شحال هادي ما قريتو.
Zuerst wird Wasser in einem Topf gefüllt und ein Teelöffel Salz dazugegeben. دونك شنو اللي غادي نديرو؟ غنشدو هاد التكست هذا، ها هو منين بادي ابار هاد التايل هذا من غير هاد الجزء هذا، كيخصنا هادشي كامل اللي جاي من بعد نديرو في الباسيف، في البريزنس باسيف. مثلا den Topf stellen wir auf den Herd. شنو هي اللي غيدار ليها لاكسيون؟ هي التوبف. دونك كنشد هذاك der Topf wird auf den Herd gestellt. دونك اشنو غادي تولي عندي هنايا هاد الجملة هادي den Topf stellen wir auf den Herd. دونك الزوبيكت هو هذا هو wir، وهذاك الاوبيكت اللي غادي دار ليه لاكسيون هي التوبف. دونك ولكن فاش نديرو الباسيف غيتحيد هاد الاكوزاتيف، دونك كتولي دار توبف. مكنبينش دار توبف، راه بديت شويه كنتحكم في الكاميرا، راه قبل راه كارثه. Der Topf wird auf den Herd، وهاغد راني وريتها لكم الأصدقاء، gestellt. اوكي، دونك هيولي der Topf wird auf den Herd gestellt. دونك هذا هو البريزنس باسيف، وكنت شرحتو لكم والقاعدة واضحة هي هذه. werden في البريزنس بلس بارتيسيب 2 ديال داك الفيرب، والبارتيسيب 2 ديال الفيرب stellen هو gestellt. alles klar. دونك ها حنا سالينا هنايا مع هاد الباسيف. نتوما كملوا، دونك نتوما كملوا فهمتوا البلان. رد البال فينا هو الزوبيكت وفينا هو الاوبيكت، باش كتعرف باش غادي تخدم بداك الاوبيكت هو اللي كيكون دارت ليه لاكسيون. مثلا في هذا المثال هي سميتو هو التوبف، هو التوبف. دونك في هاد لاكسيون هذه هو التوبف، ولا في هاد الجمله هو التوبف. دونك كتولي der Topf wird auf den Herd gestellt، وها البارتيسيب 2 ديال الفيرب. دونك كملوا هذا، وغادي نشرح دابا الجراماتيك باسيف بريتيريتوم. وانتوما هديروا هاد لي زيكزيرسيس اللي كاينين هنايا وغنصححهم معكم، وحتى هذا اللي هنايا لان هذا درس مهم، غنصحح معكم كل شيء في الحصه القادمه. جراماتيك باسيف بريتيريتوم. اوكي. Die Hausfrauen kochten jeden Tag das Mittagessen. دونك هذا فيرب كوخن ولكن في البريتيريتوم، في الماضي. اوكي، في الفرغانغنهايت، في الماضي. اوكي، غنشوفوا حنا اش غنديرو كوخن كونيوغيرن فين في جوجل، وغتشوفوا البريتيريتوم ديالها. كوخن كونيوغيرن. Präteritum stur. Ich kochte, du kochtest, er oder sie oder es kochte, wir kochten, ihr kochten. شنو قالوا هما؟ قالوا die Hausfrauen. Donc sie kochten. داكشي علاش كتشوفوا kochten هنايا، وحتى في الجملة هنايا. Die Hausfrauen هما sie kochten jeden Tag das Mittagessen، الغداء. اوكي. Das Essen wurde، لحقاش هادشي في الماضي. دونك الفيرب werden في البريتيريتوم راه هو هذا. ich wurde، du wurdest، er oder sie oder es oder man. هذه حتى هي نشرحها لكم من بعد. wurde، wir wurden، ihr wurdet، sie oder sie ديال الهوفليشكايت، wurden بلس بارتيسيب 2 ديال داك الفيرب. بارتيسيب 2 ديال فيرب كوخن هو gekocht. دونك das Essen اللي هو كان نورمالمون هو الاوبيكت، وبلا ما نحتاجو ممكن نقولو das Mittagessen، كاين حتى مشكل، هما حطو das Essen الاكل بصفه عامه. wurde مالو jeden Tag gekocht، وحاطين لك هنا اونتر بارونتيز باش تفهم. فون من طبيعه الحال فون den Hausfrauen، فون كتجي موراها الداتيف، ومادام Hausfrauen راها بلوغال دونك كنقولو den Hausfrauen.
اوكي. دونك فهمتوا نتوما هاد اللقطه هادي؟ بالنسبه لهاد السنوات بحال هكا كتقرا هادي 1850 1850 in Deutschland. دونك غير شرت ليها مثلا انا فاز زايد في 1989 1989 دونك هكا كيتقراو. نخلي لكم دابا لي زيكزيرسيس. فهمتوا هذا؟ اوكي. و فوالا نشوفكم في الحصه القادمه وندير معكم التصحيح ديال هاد التمارين. سينو ما عرفتش حتى هي قربات، كنظن الليكسيون حتى هي غادا تقرب بزاف. باقي الخير، باقي الخير. ونشوفوا معكم هنايا فاسيس فيشتيش gute Versätze und so weiter und so fort. اوكي دونك غادي نشوفوا هادشي كامل في الحصه القادمه. نشوفكم في الحصه القادمه. تشاو الاصدقاء.